بين الذين عاديتم منهم مودة والله قدير والله غفور رحيم. لا ينهى الله عن الذين لم يقاتلوا في الدين ولم يخرجوا من ديارهم ولم يخرجوا من ديارهم تبرتم وتقسطوا إليه إن الله يحب المقسطين. إنما ينهى الله عن الذين قاتلوا في الدين إنما ينهى الله عن الذين قاتلوا في الدين وأخرجوا من ديارهم على إخراجكم أن تولوا ومن يتول فأولئك الظالمون. بين الذين عاديتم منهم مودة والله قدير والله غفور رحيم. لا ينهى الله عن الذين لم يقاتلوا في الدين ولم يخرجوا من ديارهم ولم يخرجوا من ديارهم تبرتم وتقسطوا إليه إن الله يحب المقسطين. إنما ينهى الله عن الذين قاتلوا في الدين إنما ينهى الله عن الذين قاتلوا في الدين وأخرجوا من ديارهم